ما احنا نفدلكوا شويه ساعات ما هو راهو فهم السمنه عند الحيوانات مخطره ولا لا وكيفاش نجموا نعاونوهم باش ينقصوا من الوزن. هابي بيتس. Donc, نعرف اللي سمنة معاش كان مدام سعيد توافقني ولا ça représente à peu près 12% de la population في العالم الكل. عند الحيوانات الأليفة en fait نجم توصل حتى 30%. ونعرفوا اللي سمنة كيما عند العباد عندها مخاطر نجم تعمل مشاكل في العظام في المفاصل أمراض مزمنة كيما داء السكري قلب وشرايين التهاب البنكرياس وتو. وعند الحيوانات الأليفة سبيسيالمون تعمل مشاكل تاع مال بروبروتي تاع ايجين على خاطر ان فيت قطوس ولا كلب كيبدا سمين ماهوش باش ينجم يعمل التواليتاج نتاعو كونفينابلومون فما بلايص اللي هو مش باش يخلط لهم وبار لا سويت هذايا باش يعمل مشاكل زاده في الجلده مي سورتو عند الحيوانات زاده فما مشكله في الاسبيرونس دو في على خاطر حيوان المعدل الأعمار عند حيوان سمين أقل بثلاثة أربع سنين من حيوان عنده وزن صحي دونك سي ان بو دانجرو. العوامل نتاع السمنة كيما العباد براتيكمون هي لو بلوز ايفيدون واللي نجمو نتنبؤوا بيه بيان سور هو الإفراط في الماكلة دونك ياكل الحيوان أكثر من اللي حاجته بيه دونك ياخذ دي كالوري وما يعملش لي ديبونس انرجيتيك نتاعو. سامحني باش نسألك هوني أنا نعرف اللي يقولك الحيوان يعرف وقت اللي يشبع يقف صحيح يتعلم يعني يعرف مش كيف نحنا يعني يعرفوا إن شبع يبطل يعني وقت علاش يسمن خاطر احنا نسنسوهم ياكلوا اكثر من العاده. عوامل اخرى خوله فما عوامل جينيه مثلا عندك اللابرادور عنده طفره جينيه فيها زوج نسخ عند الكلاب الاخرين فما نسخه واحده وهذيك مسؤوله على السمنه دونك تخليه بلو بريديسبوزي. فما ستيريليزاسيون سي ان فاكتور فما لو فاكتور دو ستريس كيف زاده الصحه النفسيه عند الحيوانات موجوده زاده تلقى انويي ولا ستريسي دونك ياكل. فما كيف لا كونكورونس اليمونتير هذايا يظل عند العباد حتى موجوده لو فيت اللي يعيشوا الكل مع بعضهم ان كوليكتيفيتي تلقى فورسيمون واحد il est plus dominant donc باش ياكل اكثر من الاخرين يسخايب كان الاسرع معناها هكاك خاطر يحب ياكل اكثر مزروب يسخايب روحه باش ياكلوا له ماكلته دونك فورسيمون في الكوليكتيفيتي هذيك باش تلقى واحد سمين. وفما زاد سمين كي تقصد سمين اش معناتها سمين يعني فريمون يتكعبر ولا كيف سمين رزين تحسه ثقيل فوالا فما دي نورم ان فيت. وفما زاد ما نحبش نقول التقصير اما جهل نتاع المربي بالقيمه الغذائيه والحراريه نتاع الماكله اللي يعطي فيها الحيوان نتاعو. مثلا انت خاوله عندك قطوس باش تعطيته ان فير دو لي كومبلي كامل دسم هكا فوالا دونك انت تسخايب اللي هو حتى شيء بالنسبه لي نحن اون ديريك لينا 4 كاري ولا 5 كاري دو شوكولا سي كالوري كي تمشي تعطي نص حكاتون اون ديري انت كليت 5 همبرجر سي تري تري كالوريك معناها ما يغركش لا كونتيتي لازمك تعمل شويه اجتهاد باش تعرف شنو هي لا فالور اون انرجي نتاع الماكله هذيك اللي قدمت له. تقول لي انت شنو هي الديفينيسيون تاع السمنه اي فوالا كيفاش تولي يسمعوا فينا يقول لك انا كيفاش نعرف اللي الحيوان نتاعي قطوس ولا الكلب سمين فما حاجه ايفيدونت على الاخر واحنا نحبوهم راهو يبداو مكعبرين اي ما تبدا حاجه عندها معناتها مخالفات صحه يفو با دونك فما حيوانات راهم تعرفهم كي ربي واحد ما تسحقش برشا كي ظاهر سمين معناها من غير ما تخمم. بربي فما في تونس نراهم سيرتو في الفيديو نعرف سور انترنت مي فما في تونس 200 بالجوع مساكن اي فوالا جوستومون احنا نقرروا راهو سيرتو فما سمين في تونس فما يجيوني اون كونسلطاسيون قطات تبارك الله ما شاء الله ويتبعوا ان ريجيم اليمونتير تنحكيو عليه بعد دونك سينو كان انت شاكك فيه سمين ولا لا وتقول بوتيتر نعملوا كيما قالت مدام سعيد بالمترو في السره ولا فما تكنيك باش تعرف فما لو بوا اللي نسميوه لو بوا دو فورم اللي هو لو بوا ستاندار يوصل له الحيوان كي يكمل مراحل النمو نتاعو اللي هو في العمر نتاع 10 شهور 11 شهر كي تمشي تعمل فيزيت عند الطبيب البيطري باش تقيد ديك البوا هذيك باش تحسب بيه خاطر كان يفوتوا ب 20% راهو دخل في الاوبيزيتي مش حتى سور بوا. مثلا انا قطوسي في عمره 10 شهور يوزن 4 كيلو وانت قطوس 3 كيلو بون سي با غراف خاطر فما اون فارياسيون سولون لا راس ما تقولش بيه قطوس ضعيف دونك قطوسي يوزن 4 كيلو كان وصل اكثر من 4 كيلو 800 معناها نزيدوا 20% راهو دخل في الاوبيزيتي. باهي قطوس دونك ادولت قداش لازم ما يفوتش ال 20% تاع البوا نتاعو دو فان دو كرواسونس اللي يوصل له هو عمره 10 شهور اللي هو جينيرالمون
4 كيلو 2 4 كيلو 5 on peut tolérer فما دي راس اخرين اللي هما معناها الكوربولانس نتاعهم اقل دونك باش تلقاها في 3 كيلو ودمي ليسونسيال ا بارتير دو 4 كيلو بلوز او موان 4 كيلو 8 راهو باش تدخل دونك 5 كيلو 5 ونص يدينا ساشون كو نحن الفيتيرينير عندنا ان فيت اون غري اون ايشيل نعطيو فيها نوت من 1 ل 9 ان فيت كيما لانديس دو ماس كوربوريل فوالا اكزاكتومون دو كونديسيون كوربوريل نحن نسميوها نشوفوا الحيوان لازمنا نمسوا الكولون فيرتيبرال لازمهم يتمسوا العظام نشوفوا ضلوع يتشافوا ولا لا بالحق ساعات انا كي مثلا نقولوا ضعاف ومساكن اكزاكتومون هذيك فما اون نوت تعطى كيما قلت لك من 1 ل 9 اكثر حاجه بيان سور في الاوبيزيتي دونك لازمك تلقاها لازمك تمس السلسول مش تمس اللحم زاده كمان واضح ولا وضلوع يتراو على الاقل شويه بون مش يتراو برشا خاطر سينو باش يدخلوا في الميغرور عندك اللحلوح اللي تحت لابوش دو غريس هذيك اللي تحت الرقبه واللي في الكرش تبدا هكا يمشي هو تمشي معاه هذيك الظاهر اللي هو هذيك بوغ لي شا كاستري ولا لي شا تهبط ولا الكرش هذيك اللي تحكي عليها لا سا ما رين افوار ناش الكلاب اللي عنده الكلاب احكي وانتم انا ناطقه باسم القطاط اللي عنده كلب يحكي نعرفش دقنونا عندك تبع الراس نتاعو هو الي ان بو ريدي لو كارلان اما الكرش بوغ لي كاستري هذيك عاديه تزيد هذيك سي اون بوش دو غريس اللي تتحل ان فيت بعد ستيريليزاسيون علاش يفو فير اتونسيون في الماكله بعد الستيريليزاسيون سينو تشد الحيوان نتاعك تغزله من الفوق وتشوف فما حيوانات كي تراهم من الفوق ما عادش نجم تفرز راسه من ساسه معناها تلمون هكا فرد قالب معناها لا تعرف راسه وين لا ساق وين يا با اون سيلويت بيان ديفيني ظاهر الي اوبيز معناها كمان لازم يضعف دونك توا كيفاش باش جوستومون كيفاش تعمل له ريجيم فما ان ريجيم كيما العباد بالضبط دونك نعطيو ايبر تسمع مدام سعيد ايبر بروتيني ايبو كالوريك نعطيو دي فيبر راساديون دي ليغوم نجمو نصمتو له كان باش نعمل ان ريبا ميناجي نصمتو له مثلا باغ اكزومبل شويه دجاج والا حتى نفورو وشويه قرع اخضر ولا قرع احمر سينو فما الماكله وياكلهم بربي دوكما كان مستانس على الخضره مع الحيوانات والخضره ما همش ما كيفوا دي بات فما ناس يعطيو المقرونه ويعطيو دون لو طون نورمال ان تيير بات ان تيير بروتين وان تيير غلوسيد مع غلوسيد هما لي بات ان تيير بلوتو فيبر اما كي يبدا سمين بيان سور باش نحيو لي بات سينو فما الماكله نحيو المقرونه يعني والكسكسي الماكله اندستريال équilibré وفما اللي هي سبيسيال بور انيمو اوبيز محطوطه اوبيزيتي ولا حاجه شاتا كروكيت بور شا اوبيز ولا شيان اوبيز فما يعني للسمنه لي مارك ولا حتى دي بواط اوميد معناها دونك نجمو نستعملوها مي يفو فراكسيوني لي ريبا على 6 مرات ولا على 5 مرات تعاود تعطيه على مرتين سورتو بور لو شا خاطر تري غرينيوتور وغلوطون معناها باش تعطيه مرتين باش يمشي ملهوف على الماكله وباش ياكل كل شيء باش يزيد يسمن كي تعطيه بليزيور فوا بار جور نفس الكونتيتي بليزيور فوا بار جور اون فا كونترولي ان بو هذه اللقطات زعما الكلاب ياكلوا مره برك في النهار الكلاب سي دي زادولت نجمو نقصوا لهم زاد على مرتين ان فيت خاطر الكلب يخوف ان فيت الكلب يبدا دو بتيت دو غران تاي بلوتو المعده نتاعو كبيره تعطيه مره بركه في النهار فما كلاب ملهوفين يمشي ياكل بزربه حكينا فيها مره قلنا تصيروا تورسيون دو ليستوما سي ان بو دونجرو كي نعرفوا كلبنا ملهوف سينون فما لي جاميل اللي نعيطوا لهم دي جاميل انتي جلوتون اللي هما معناها ريسيبيون تاع ماكله فيه كي لابيرانت معناها يحط له الكروكيت مسكين يا هو باش ياكل كعبه معناها في يقعد ياكل بريزم مش مشقه على محاله لازم منها يفي دو ترافاي يبرول ميم طون معناها يقعد ياكل الماكله نتاعو في 30 سكوند باش ياكلها في 30 مينوت بيان سور باش يوصل يشبع قبل ما يكمل الراسيون يفد عرفت يسمح مش لازم ولا فما لي بول فوالا موجودين انا عندي بور مي دو شيان عملت لهم هكا لو مال حتى باللابيرانت اللي يدبر راسو حكايه سكيزه دا جو بونس هوني جي لي كعبوره تهبط هكا شنو هي الكعبوره ان فيت كيما الكوره معناها فيها دي كروكيت ويدزها باش تخرج له يعدي نهار هو يدز باش ياخذ موا اون كونتيتي اسمع تعبكم ميم سي شي يسخف سي تريست يعني يبدا يعمل جو عليها راه سورتو القطو سي ان شاسور حتى الكلب سي ان شاسور ليه كيف بدا مسكين يعني والله بصحته يحب ياكل يعني خاطر يبدا جيعان ليه نكشحوا قلبنا شويه سامحني هو اللي يسمن مش ياكل بالجوع راه يستانس
يحبوا ياكلوا جو بونس الحيوانات. قلت لك فما لي فاكتور هيريديتير معناها وراثيه وفما حتى ساعات امراض معناها خاطر انت كي تعمل ريجيم القاطوس وافيك سا ما يضعفش يفو كونسلتي خاطر ينجم يكون فما مشاكل اندوكرينيان والا هرمونال في الحكايه ساشون كو كيما العباد بالضبط لازمكش توزن حيوانك كل نهار سا فا اتر ديبريمون ماش باش يضعف فيه سورتو للقطاطس القطاطس يوصلوا يضعفوا ابوبري 50 غرام في الشهر معناها ما تاتون با ان تروك ميراكولو لازم يضعف بصفه مستمره ومتواصله مده اشهر باش نوصلوا للبيوت اللي حاجتنا به اللي باش ينحيك الحاجات الزايده فما نجموا زاده نحطوا الجمال ان فيت الفوق شويه في بلاصه عاليه باش يتعب وهو يتشعبط باش ينجم ياخذها اي فوالا هذوما كلهم سي دي استوس